وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان ما شاء الله إنه لكم عدو مبين. نعم وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم. ما شاء الله. اعبدوا الله. إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. نعم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. آمين. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. ما شاء الله. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم. ما شاء الله.
وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ما شاء الله. الله أكبر. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا.